عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم الأحداث القرآنية، وهذه الحلقة رقم 844. هذه الحلقة يعني لابد منها، لأن طبعا هتثير سؤال. طيب يعني أمال أنا راجل دلوقتي رايح وعايز سلفة من البنك، وعايز يعني أشتري شقة، عايز أعمل مشروع إلى آخره، والبنك هياخد مني فوائد. هل ده حرام ولا حلال؟ أولا البنك لا يتعامل مع الفقراء. ما فيش واحد فقير محتاج ويروح للبنك ويقول له اديني اكل. ده هتاخدوه من الاول، من قبل ما يخش الشارع في البنك. البنك يتعامل مع المستثمرين ويعطي قروضا بفوائد سموها ربا، او ياخذ منك اموالا ويستثمرها ويعطيك فوائد. يعني هذه الفوائد لا ينطبق عليها ما قلناه عن ربا السرقة. هذه الفوائد، فوائد البنوك، مباحة بشرطين. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. يعني معناها كده إن أي أكل أموال الناس بالباطل حرام، إلا في حالة واحدة، إن إذا كان عن تراض. يعني ده الآية ديت يعني حكم عام في البيع بالتقسيط والبيع بالتأجيل والبيع بالنسيئة والكذا إلى آخره، كله طالما إن هو في تراضي، وإن ده أنت راضي وأنا راضي، أنت مالك أنت يا قاضي، يبقى حلال. طبعا أنت بتروح للبنك بمزاجك بنفسك، وأنت اللي بتطلب، وبعدين تتراضوا بقى إلى آخره وبترضى بالشروط إلى آخره، فمن هنا بقى يكون حلالا. طيب الآية الثانية اللي هي الشرط الثاني في أنه يعني أن فوائد البنوك حلال، هي قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا. برضه هنا دكي أولى زي ما تقول أمانكم باطل لن تكون ثلاثة عن ثلاث. برضه هنا: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. يعني معناها أن الله سبحانه وتعالى يحرم أن تكون الفوائد أضعاف مضاعفة أو تكون مركبة. يعني طبعا معروف الفوائد المركبة أن واحد ياخد 6% مثلا، يدفع 6% فوائد على القرض، وبعدين مثلا شهريا، ده حرام. بس حرام على مين؟ حرام على الذي يظلم. يعني حرام على بتوع البنك، مش حرام على الذي يضطر الى انه يذهب الى البنك ليستدين لكي يقوم بمشروع. هو حرام على الذي يلجأ لهذا. وانا مثلا في البيت بتاعي ده انا اشتريته وبقرض، وقرض مركب، لان انا دفعت ثمنه كم مره لغايه دلوقتي في الاقساط، اقساط شهريه مرعبه جدا، وبنتعب قوي عشان خاطر ان ندفعها. ده ظلم، لكن انا مضطر اعمل ايه؟ فاضطررت الى هذا، ان اخد سلفه من البنك، والسلفه اشترينا بها ديت، والبنك بياخد الارباح بتاعته مقدما، ومن بعد كده جزء من الدين الاصلي بيتسدد شويه في شويه. وقدامنا 30 سنه من اول ما خدنا البيت، وكل شويه بندفع. يعني دفعنا ثمن البيت دلوقتي يمكن مرتين، لكن نحن مضطرون. الوزر يقع على البنك مش علي، انا مضطر. طبعا الجماعه السنجيه عملوا بقى حديث بقى يقول لك ايه: لعن الله اكل الربا وموكله وكاتبه وشاهده. يعني معناه ان المضطر للاستدانه بالربا يكون ملعونا. وده يخالف الاساس في تحريم الربا، لان الربا هنا حرام، لانه الحق الربا يعني يبقى حرمته على الذي الحق الضرر، وليس على الذي هو مضطر الى ان يرضى باخذ القرض. وبعدين يعني يكون يعني المحتاج ملعونا. إذا كان ربنا سبحانه وتعالى يبيح للمضطر أن يأكل الميتة ولحم الخنزير، بل أكثر من كده يبيح للمضطر أن يقول كلمة الكفر طالما ظل قلبه مطمئنا بالإيمان، طبقا الآية 106 من سورة النحل. وبعدين الحديث ده يلعن الشاهد والكاتب في الربا، مع أن القرآن الكريم، الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعطى حصانة للشاهد والكاتب، لأنهم دول ناس محايدين. فحين قال ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه في فسوق بكم. الآية 282 من سورة البقرة.
وبعدين المشكلة الكبيرة بقى ان هم عملوا قاعدة فقهية تقول ان كل قرض جر ربحا فهو ربا وكل ربا حرام. طب ده بقى يعني هذا يخالف قال سبحانه وتعالى يعني من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له، هنا قرض. لكن المهم ان هذا كله يعتبر تزوير ودين مغشوش، ليس من الإسلام في شيء. وبنسأل بقى يعني هو واحد معاه 50,000 جنيه، ما يقدرش ان هو يشتري بها شقة ولا يبني بها بيت ولا يقدر يعمل بها مشروع مثلا، في حالة بقى التضخم الموجود. طب يعمل بيهم ايه؟ إذا حطهم تحت البلاطة يبقى إذا اكتنز الأموال، واكتناز الأموال حرام. إذا قال لك نجيب بقى شوية تلاجات وشوية كذا وشوية كذا، حاجات كماليات لا ضرورة لها، يبقى كذا أنا يعني آه، ولا تبذر تبذيرا والذين كانوا إخوان الشياطين. طيب يتبرع في سبيل الله، يعني ده شيء كبير قوي عليه، لأن والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قوام. يعني طب يشتري سلع كده أي كلام وأي حاجة، يبقى كان سفيها ويستحق الحجر عليه. اذا مش قدامه لان هو يديها لواحد يستثمرها له. طب هيديها لواحد يستثمرها له ويضحك عليه؟ ما هو جايز ياخد الفلوس، خد الفلوس واجري. يبقى اذا احسن حاجه انه يروح للبنك ويحطها في البنك، والبنك يضمن له فائده مضمونه. هذا لصالح المجتمع، لان في نهايه الامر البنك بياخد الفلوس ديت وبيعمل بها مشروعات، ومشروعات بتوظف ناس والمال يدور. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم العظيم القراني، وفي قناه اهل القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير، وعليكم السلام.